السلام عليكم. اليوم جيتكم ب un gâteau سهل وخفيف، مذاق القهوة بال goût تاع le café. هنايا مقادير جد بسيطة. هنايا الكيكة تاعنا يلقنا 3 بيض، هنايا نص كاس زيت، كاس حليب دافي، وكاس تاع سكر، 2 مغارف تاع كاكاو المر، ومغرف صغيرة تاع القهوة سريعة الذوبان تاع نسكافيه. هنايا غادي نديرها في الحليب الدافي باش تذوب لي، باش ما تبقاليش هكذاك قاصحه. هنايا انا دفيتها شوية parce que مي يكون بارد ما غاديش تذوب. دفيتها غير شوية هكذا، غادي نوجدها ونقليها. وهنا غادي نبدا نضرب في البيض تاعي. هنا غادي نضربه بال batteur، هنا نقدروا نديروه بيدينا غير بال fouet، نقدروا نخلطوا به البيض. هنايا 3 حبات راني نخلط فيهم. من بعد غادي نزيد نضيف المقادير الاخرين. يعني غادي نزيد الكاس سكر، نكمل التخلاط. نضرب bien السكر مع البيض باش يذوب لي غاية باش يجيني الكاطو تاعي خفيف. هنا غادي نزيد نص الكاس زيت، ومن بعد غادي نزيد الكاس تاع الحليب الدافي اللي خلطت فيه القهوة تاعي. هنا بالنسبة للناس اللي يبغوا ال goût تاع القهوة fort يقدروا يديروا زوج تاع المغارف صغار. انا هنايا درت غير مغرف صغيرة، ما نبغيش ال goût تاع القهوة mais يكون fort بزاف. mais هنايا اللي يبغوا القهوة fort يديروا من الافضل يديروا زوج تاع المغارف صغار تاع القهوة، هكا يجي ال goût تاعها شباب، plus يجيو تاع ال goût تاع القهوة فيها قاطعه شوية. من بعد غادي نزيد المكونات الاخرين، غادي نزيد 2 مغارف تاع الكاكاو، وهنايا غادي نبقى نزيد في الفارينه، غادي نزيد بشوية بشوية. هنايا نزيدو قيمة 2 كيسان تاع فرينه. اللي تبغي دير المقادير مضبوطة، كيسان اللي عبرنا بهم السكر والحليب والزيت، ندير 2 كيسان تاع فرينه تجيني خفيفة. غادي نزيد sachet تاع la levure، نزيد sachet واحد ونبقى نكمل في الفرينة تاعي حتى اللي نلمها، حتى اللي نلم العجينة تاعي. نبقى نزيد بشوية بشوية. ونزيد نضرب الفرينة. تلي نلمها كاع. انا من بعد اللي لميت العجينة تاعي، انا جبت ال moule هذا فيه 24 سنتيمتر. هاد المقادير يجوني في moule تاع 24 سنتيمتر. هنايا تبغي تزيد زيد المقادير، اللي تبغي تنقص تنقص. هنا يعني دهنته هنايا بالزبده ورشيت عليه شوية فرينه باش ما يلصقليش، وغادي نديره على 150 درجه كالعادة. نبغي ندير هكا ال four خفيف باش ما ينصهدليش، طيب في خاطرها في هواها حتى لي طيب. وهنا من بعد اللي طابت لي انا خليتها بردت لي كاع وقلعتها من ال moule. هنايا زدت انايا الشوكولا كانت عندي باقية وزدت فيها واحد Danette، نقدروا نديرو Danette غير وحدها. انا puisque خلطت بالشوكولا زدت غير واحد Danette. هنا الناس اللي يستعملوا غير Danette يجي ال goût تاعها شباب بزاف هاد الكاطو. هنايا ندير زوج تاع Danette. انا كما قلت لكم كانت عندي شوية شوكولا دايبه، زدت معاها هاد ال pot تاع Danette. هنا غادي نزين الكاطو تاعي بحاجة خفيفة، مانيش باغي نكثر فيه صوالح. وهنايا التزيين تاعه يبقى حاجة اختيارية، كل وحده دير شا تبغي، نقدروا نديكوروه bien. انا هنايا غادي نقدر غير المغرف نبقى هكا نفوت فيها، شغل ندير هكا اشكال. كما قلت لكم ما غاديش نكثر فيها الديكور بزاف، غادي نخليها حاجة simple. وهنايا كيما شفتوها ولا الشكل تاعها النهائي، انا ما زدتش فيها بزاف صوالح، زدت غير شوية هذيك vermicelle في الوسط باش ما تبقاليش كاع noir، زدت فيها هذيك شوية تاع les couleurs. وهنايا غادي نقطع لكم un morceau تشوفوه كيفاش جات. نتمنى ان شاء الله تجربوها. وهذه هي كيكة بمذاق القهوة، يجي الذوق تاعها روعه وتجينا خفيفة وهشيشه بزاف. نتمنى ان شاء الله تعجبكم. هاي كيفاش جات. والفيديو تاع اليوم راه كمل، ونتلاقاو في فيديو واحد اخرين ان شاء الله.